ومن أجمل ما سمعت. قيل: متى يكون الإنسان حكيما؟ فقيل: عندما يدرك أنه يمكن أن يستغنى عنه. يمكن أن يستغنى عنه، يعني خليني أركز في نفسي بدل ما أقول أنا أكيد الناس محتاجاني عشان أقول لهم ده الصح وده غلط. خليك في نفسك. أنت لو مش موجود الناس هتبقى زي الفل، وربنا هيبعت اللي ياخد بإيديهم. أنت مش منقذ للناس من الهلاك. متى يكون الإنسان حكيما؟ عندما يدرك أنه يمكن أن يستغنى عنه. أصدقائي، أهلا وسهلا ومرحبا بكم في فيديو جديد على قناتي. قبل ما نبدو الفيديو كالعادة ما ننسوش تصلوا على النبي، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. وما ننسوش زادا كان نشاهدوا القناة لأول مرة نشتركوا في القناة، نفعلوا الجرس، وما تنسونيش فك البلاصة هذيك نحطوا اللايكس والكومنتس ونتفاعلوا، تقولوا لي رايكم في الفيديوهات، رايكم في القناة، تعطوني شوية آراء أو تفاعل، أي تفاعل إذا مش عارف. عبرولي إذا القناة عجبتكم ولا لا. حاسيلو الفيديو نتاعنا اليوم متنوش شوية، هو الحقيقة الكل في الكل هو مركز على الخبز اللي نعمل فيه، هذا الخبز المحشي او الباجيت فرسي. عملت اليوم باجيت فرسي او خبز محشي او مش عارفه عيش محشي، التسميه اللي تسميها اي دوله تحب تسميها. عملت معاكم من الاول العجينه، ومن بعديش باش نعمل معاكم الحشو. لهنا ساعه قبل كل شيء سخنت الماء في الكتل او في البويلر، سخن شوية بزيت، دونك حطيت عليه الحليب، البن مش الحليب، البن اللي هو يكون تخمرة. عندي دبوزة غلط فيها رجلي سخيلة حليب جايبها. من الحقيقة ما نشربوش، لا نشرب حليب ولا نشرب البن وحتى شيء. مشتقات الحليب ناكل منها كان جبن او ساعات يغرت. المهم، وحطيت خميرة كما شفتوا مغرفة ممسوحة ونص ممسوحة، وحطيت شوية فرينة وخليتها تتفاعل. في لو طون هي تتفاعل مشيت كالعادة لميت شوية معون والكل. الحقيقة ليمت الكل نفسيتي مشي لك الدرجة، مش متعدلة، ماشني عارفة ما نيش نطيب اصلا، يعني نعم في ماكلة اللي يجي ديجا اليوم. عرفتوا كلي غصبت على روحي باش نعمل اي حكاية في مخي، ما فماش افكار اصلا. هكم شفتوا ما عنديش افكار، وماذا بيا لو اني ما نمس حتى شيء، لا نمسح لا نكنس لا نطيب لا نغسل معون لا حتى شيء. والله مودي كلينا بقى متحنطة، اما مدامني غصبا عني ان شاء الله حتى نكون ادرشنية على في النازع الاخير نتاعي لازمني نقوم. هما في رقبتي وكي جو ما عندهم حد. عرفت كالعصفورة دي ولادها تبدا تزقق فيهم في فمهم. اي هكاك مضطرين نبدو في عز التعب او في عز الالم او في عز اي حاجة، اي مانع، مجبرين. الحقيقة كيف شفتوا حتى الفريجيدير نتاعي زفر، الخضرة وفت، الغلال وفت، المقاضي كما يقولوا الخليجيين وفت، كله فاء اصلا. حتى متعودين كل عشية ياخذوا زبادي او يogurt او كل ما عنديش. هبطت البارح كيف غصبت على روحي في العشية، وهبطت للسوبر ماركت اللي قدام الدار، قضيت كيكة القضي اللي نجم نهزها، وولادي ربي ان شاء الله ينفعهم كملوا كلهم كعبات الياغورت بين البارح واليوم. وبقيت نحكي مع روحي اني نعاود نهبط تو نعاود نشري لهم شوية ياغورت وعصير والكل، ما عنديش جهد، ما عينيش
ما عينيش نهبط كها. وكيف كيف ما عينيش تو نجم نكلم الخضار نقوله ابعث لي كذا وكذا وكذا، اما حتى الباب ما عينيش باش نحلو. والله تخيلوا درجة البخل اللي انا فيها، اني نحل الباب ونبقى ما هو مش باش نفاصل بالطبيعة، مانيش باش نتناقش، هو جوست قديش خذ تفضل، عندك فكة ما عنديش فكة ولا فهمتوا ما عينيش باش نشوف حتى حد. ندو ناتشور راني ما كان ما فماش خرجات نخرجوهم والكل من نوع اللي بيبي مسكر ما نحلوش. اي حد يجي ينقز عليا مثلا، ساعات ثم ناس تغلط، تبدا الجيران يبدو طالبين اوردرات حاجات لدارهم والكل، فيغلطوا يجوا يرنوا عليا، نبقى ما نحبش نجاوب الا ما يرخم العبد هذاك، يبقى يرن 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 يرن، فنضطر اني نجاوب. نقولوا شكون؟ يقولي كذا، نقولوا غلط خويا ولا غلطة اختي ولا اللي هو اكثر يجي مع خويا، فيمشي على روحه. كيف كيف ما نجاوبش على التليفونات، نجاوب كي نبدا طالبة اوردر باش نجاوب، او يبدا سكول نتاع بنتي نجاوب. ما نحبش نجاوب، ما نعرفش علاش. هو دون حتى غادي في السويد كنت كيكا زاد ما نحلش، اما واضحين شكون باش يجيني للدار، باش يجيني نتاع البوست كي تبدا الحاجه طالبه الاوردر للدار، وكي يجي الاكثريه ديما نطلب انه يجي وقت اللي يبدا بعد 6، وقت اللي يبدا رجلي في الدار، فنخليه هو ياخذ الاوردر. وكيف كيف ما عنديش شكون نكلم في التليفون ولا واحد، كيف ما كنتش نهز قليل وين نهز كي نبدا عارفه اللي ثم اداره معينه باش تكلمني البريود ذي ولا حكايه، وقتها نهز. سينو ما عارفه روحي ما عنديش حد باش يكلمني، دونك ما نهزش. ما نحبش نهز هكاك، سبحان الله. متبيع راجلي نبدا عارفات ويا نطلبوا بعضنا ميسانجر فيا انترنت ولا واتساب ولا واحد، ولا نطلبوا ربع يطلبني مكالمة مباشرة. على ذكر اصلا تليفوني ديما اغلب الوقت ما فيش يونت، ما فيش فلوس، كيلك سؤال هنا في مصر ولا غادي في السويد، على خاطر ما عنديش في الحقيقة شكون باش نكلم. الانترنت عندي في الدار في كل الاحوال، فما ثماش علاش باش نشحن، ثماش علاش. كي نبدا طالبه اوردر والكل نشحن، اي اوكي، على خاطر مضطره ساعات يطلبوا ما يلقونيش فنعاود نتصل بهم فهكا. ما نعرفش، سوري حسيته شوي نيجاتيف فايبس. المهم لا، انا جبت العجانه ذي شريتها جديده، كنت باش نجيب عجانتي غادي في السويد، خليتها لهنا معلم ولو الناس يحكوا في خرافات، ولو الحاجه اللي تدخل من المطار لازم تخلصوا عليها الجوانه، ففيش قب عليا انا حاجه مستعملتها ديجا تخدم معايا قداش من عام، نجيبها انا لقى روحي نخلص عليها. خليتها هكا قاعده غادي بالك هكا تنفعني، حسيلو غادي. لا اله الا الله محمد رسول الله. وشريت ذي نسمع في برشا يوتيوبر يشكروا فيها الماركه ذي بلاك اند وايت. مشيت تخذيتها الساعه نتاعها اكبر من الساعه اللي عندي غادي في السويد. اللي عندي كانت صغيره، انا كنت متقلقه منها زاده، نحب نبدلها خاطر كانت 4 لتر. كانت تعملي جوست كان كيلو 2 كيلو تصفت تعبت. هذه ما شاء الله 7 كيلو تهز بالكدا، وهاني نتبع فيها الحقيقه نشوف فيها. حسيتها الاخرى كانت ماركه سكانديناف، عرفتو اسمها اوبي اش سكاندينافيا ولا سكانديا ولا شنيا، كانت اقوى وكل. هذه مشني عارفه، هاني نتبعوا نسيسو فيها وكا. لهنا كما قلت لكم حطيت الخليط هذيك بعد ما خمر معايا، وحطيت كيلو وربع تقريبا خميره. قلت خليني نعمل بزايد ويفضل لي شويه عجين نحطه في الثلاجه في بيت الثلج في الفريزر. نجبدو مره اخرى هكا كي يبدا عندي ظرف طارئ نعملو بيتزا مستعجله والكل. لهنا عيني ميزاني، عزت بيضه وملحت بالطبيعة
لقيت من الاول خليت الخليط الساعة اندمج هذاك تاع الفرينة والكل، ومن بعد زدت الماء. عيني ميزاني الماء ما تزيدوش بالبرشا، تبعوا خاطر راي الفرينة مش كيما السميد او الطحين، مش كيما السميد. راهو الطحين ما يشربش بالكدا الماء، يعني كان تزيدوه برشا ماء يلزمكم تولوا من بعدش تزيدوا في الدقيق مرة اخرى، خاطر ينجم يبقى لكم فهمتوا كوش. لهم ثم انواع دي بات كيما الفوكاتشا والكل تحب العجينة طرية على الاخر. المهم وني نزيد المواد الدهنية نزيدها في الاخر. هنا زدت شوية زيت زيتونة مع شوية زبدة، صيحت الزبدة في الزيت وزدتها في الاخر. الحقيقة ما نحطش من الاول، حتى في المرطبات نحط الزيت في الاخر، نحس الحاجة تطلع فلافي خير. ساعات نزيد زيادة باش يكون يعاوني يخدم معايا كمحسن، نزيد البيكنج باودر، خميرة المرطبات. المرة هذه نسيت ما حطيتوش الحقيقة، مش على خاطر ما حبيتش، نسيت اهرب من مخي. المهم هكا شفتو زادتها شويه زيت باش بيجيني سهله من بعدش ما تلصقليش وانا نحي فيها من الواحد، وغطيتها بغطاها باش ما نلقى روحي ما نستعملتش برشا ستريتش حاسيلو او تتغطى احسن. وكها وانتقلت للكرفي الثاني، الشق الثاني من الكرفي. لهنا عندي هذا البارح كي هبط شريتني، ما كانش عندي الحقيقة دقيق في الدار، شريت 2 كيلو الباك. العلبة هذيك كان فيها شوي كما قلت لكم حكاية رباع، كملت عليه الكيلو واستعملته اليوم، وعودت عمرت العلبة حطيت فيها الكيلو هذيك دقيق الضحى. المهم ساعات نغربلو زيادة وساعات ما نغربلوش الحقيقة. دقيق الضحى باهي ماهوش خايب. لهنا كما شفتوا من الاول كنت نقعت هذيكم اسمهم مناديل المطبخ كما يسموهم هذيك. لهنا حطيت عليهم شوية كلوركس جيل، وتوا جيت غسلتهم، عملت لهم غسله خفيفه، مش غسله دهكين. ساعات نحطهم في ماكينه البشره، نقول لي ثريه ما يهمنيش نعمل لهم، يعني هم مبدوش برشا المنادله من دلتين عرفتوا كلي كيف هكا طاليه نتاع تخرج منهم. اما البخل انساني، يعني البخل مشروع، فنخسر عليهم 20 دقيقة مع شوية كلوركس وكها ما خير، ونتعب ايدي ونبقى نعمل وندري شنو ونقول باش اطلعوا انظف وكها. والله زادا كان عندي صابون جبته معايا من تونس، صابون سائل، هو الصابون البلجي هذاك الاخضر او تاع زيت الزيتون، اما سائل وريحته فاوحة، ريحة صابون دو مارسي. اللي يعرف ريحة صابون دو مارسي ما حليش لمنها، نسيت شنو اسمها الماركه، حاسيلو شريت جبت معايا وقت العام اللي فات بدون بورتال ولا بوكيلو والله نسيت. المهم نغسل بيها فيلم خليته للمنادل، راهم تبدا ريحتهم فاوحه بالقديش من النهار وهي فاوحه، ما حليش لمنهم ونظف بالقدا. وفي اخر لحظه غسلت بهم المنادل نتاع الاخرين، المنادل تاع المطبخ، ففت حاسيلو. لهنا عندي سكالوب وعندي هما يسموش يشطوق هذيك اللي يبدا الفخذ مخلي. ديما انا كي نشري دجاج نشري هذيك ونشري هذيا ونخلطهم ونقسمهم بساشي مثلا يبدا فيه ازدر شايح ومعاها فخذتين هكاكا مخلية. نقول كان حبيت نرحيهم اي حكاية، خاطر هي تبدا جوسي حتة الفخدة يا حبايبي اللحم نتاع الفخذ يبدا جوسي، وذيك تصدر ما تبدا شايحة والكل باش الاكل يكون خير جوسي طرية اللحمة. المهم لهناكم شفتوا حطيت عليها الملح، ملح هذيك زمزم، وحطيت عليها القارص هذيك هو باش نغسلها، نعمل لها غسله من الاول، نحي لها الحاجات الدهون اللي فيها والكل، ومن بعدش نشللها ونخليها ساعات نسقطرها وساعات ما نسقطرهاش. اما لهنا كي حكيت على الملح
ياسر نشوف في برشا نساء عموما يوتيوبر بيان سور، مانيش شكون باش نشوفنا، ما عنديش شكون باش نشوف، كان اليوتيوبر برشا نشوف منهم يستعملوا فيه الملح هذاك زمزم ولا كالملح الرخيص اللي يقولوا هما الكيس بجنيه ولا الكيس مش عارفه بقديش. هو ماهوش بيه، هما كان ينتبهوا شويه تو يلقوه ملح مكرر، ماهوش ملح مكرر. فهو ملح مش باهي، فهمت؟ ما يصلحش انه يتحط في الاكل ناكلو منه. يصلح للتنظيف اوكي، باش تنظفوا باي حكايه تاع تنظيف، اما ماهوش تاع اكل، خاطر هو ملح مكرر، فهمت؟ ماهوش ملح صافي. اللي يحب كل واحد وشنية ظروفه الصحية ياخذ ملح خالي من الصوديوم، ملح بالصوديوم، ملح البحر، الملح تاع الهيمالايا، ثم برشا انواع تاع ملح اللي هي تكون طبيعية، فهمتوا؟ لكن خلينا نبعدو ديما من السكر اللي المكرر اللي هو ذاك يبدا مبيضينه، والملح اللي هو مش ملح، يبدا ملح مكرر صناعي. حاسيلو هذه نقطة حبيت نقولها، حاسيلو اللي تعدى ويسمعها ان شاء الله يستفيد منها. لهنا عملت شكشكت شويه، قصيت شويه بصل، ما فهمتش علاش طولت في حكايه البصله، اساس هو علم اليدني كيفاش واحد يقص بصله. ديما كي يبدا عامله كالعسلوج هذاك طلع كالعرق نتاعها، ديما نحيه في الثوم ونحيه في البصل. نشوف برشا ناس يخلوا فيه في الثوم يخلوا فيه في البصل، نلحق نحيه في الاثنين، في الثوم وفي البصل. لا اله الا الله محمد رسول الله. هنا قصيت الدجاج تاعي كوب مربعات صغيره باش يجي في الساندويتش باهي. وانا عندي بنتي هو ولدي بالطبع ما يشوفش ياكل، وعندي بنتي شقنيسه يو بشنية هيدا اونيون يو كان حاطيت شويه مع معدنوس او بقدونس يو this green this وحالت this green things نحيهولي يو what this ماما كل شيء عندها يو تحبوا ما فيهوش حتى كعبيو اليوم حطيت لها فيه، شغلت بالها نسيت البصل وتشغل بالها بالطماطم، حطيت فيها تشيري توماتو يو what this ماما I don't like this نقولها كولي يا ماما كولي باهي راو باهي this is شاورما. نقول هي ولد تحب الشاورما دارنييرمون، نقول لها ماما this is شاورما كولي عايش بنتي زيني من يون تاعك تعلمي كولي كل شيء. نتمناها تولي تاكل بو على خو، ما عندهاش كلمة اليو لازمني نحي لها اليو اللي منها واليو اللي منها، كل شيء عندها يو. تحب كانوا صوص ما يبدش فيه لا اونيون لا مثلا هذيك يقولهم عليها هريسة الشطة، نبدا ريحتها وتبدا فيها شوية مشلخ نتاعها شوية هكا قطايع منها، تحب حتى حاجة غريبة. المهم خلينا في اليون تاعنا لهنا. حطيت ملول ذبلت دوبا البصل ذبلته ومن بعدش زدت عليه الدجاج، ومن بعدش جتني فكرة قلت هو البن هو من الملينات نتاع اللحوم عموما، يعني نفوحوا بيهم نحن اللحوم على خاطر هو من الملينات نتاع اللحمة يخلي الألياف لينة. فزدت الواحد وزدت زعتر وزدت هوني ماسترد وزدت شوية سيراتشا، تمنيت كان برشا سيراتشا بسطلة حارة واما ما نجمش الله غالب خاطر عندي كعبة اليو عندي اليو. في العادة ساعات نحب نزيد زيادة سميه ربي دبس رمان، قلت يفك علي خلي الطعم بيور ما خفيفة ما فيش برشا توابل. زدت شوية زنجبيل وفلفل اسود او فلفل اكحل وخليتها تتقلقها وكزدت شرطو اليو اذا عذبتني عليه اليو اليو هذا تعذبت عليه ما كلت تعرف منها اليو كان معذبت اليو نتاع ماما. كهو ربي يديها ما كلنا حتى نحنا كنا عنا برشا يو وانا كان عندي يويات وعندي شفتوا كاتشاب ما نشريش راني كاتشاب ما من الناس اللي ما عموما ديما
أتفادى الصوصات الغريبة اللي باش نستعملوها مباشرة، كيما الكاتشب، كيما المايونيز، الماسترد. على خاطر عرفته هو حاجة طبيعية عموما، ما نعرفش كيفاش تتعمل الماسترد في المصانع، اما هي عموما هي حبوب الخردل، حبوب. فعموما ديما نتفادى اني نكون عندي كالحاجات الصوصات المعمولة. نستعمل كما قلت لكم اني نتفادى اني نستعمل لا ماجي لا كنور لا الحاجات هذيا، فهمتوا؟ اللي ربي يهدينا. بالك حتى انا يجيني نهار نولي نعمل دبس الرمان وحدي في الدار. الماسترد راني ساعات نرحي الحبوب تاع الماسترد وحدي في الدار ونفوح بيهم الدجاج دايركتلي، فهمتوا؟ كهو لاني هاك العجينه دي غازيتها، نحيت لها الغاز اللي فيها، وباش نبدا نشكل في خبزاتي المحشين معاكم. لهنا بنتي راني وقت اللي نصور ربي نصور نعمل نعمل نسجل في صوت. كان جيت مخالية صوت الحقيقة. راكم تسموا العرك بيني وبين بنتي، كل ما نعمل عجينة اعطيها العجينة، اعطيها تحب تعجن، اعطيني نعجن، وما عنديش مشكلة نجم نعطيها تعجن. اما هي مشكلتها اللي هي تفردها، تمشي تعجنها في اي بلاصه، تعجنها على الطاوله وتخليها لي مبقعه، تعجنها لي على اللوطه، حاسيلو كيما شفتوا سلايم وقت اللي تعطوا لصغاركم يلعبوا بيه ومسخوا بيه الدنيا، هي نفس العجينه نفس الحكايه. نال السلايم محرم في الدار، والبليدو نحيته في الدار، والبليدو اهون من السلايم لا محال. بقت لي كان هالعجينه هذه كل ما نعمل عجينه لازم نتعاركنا وياها. اليوم رضخت عطيتها شويه عجينه، اما عطيتها طبق قلت تعملي كان على هذا، اعطيناش العجينه بقت ماشيه جايه عنا هالشبه هذا، اعطيه لي. شفتها صغيره والكل كما تقول هي تايني، وانتي مرا كبيره تستعمل في عجينه في واحده شبه صغيره، اعطيه لي لين ماشي جاي كملتي يلا اعطيني. حاسيلو شفتوا هنا بين النا طبيعيه ونفرد وعامله جو، من نتعارك في نفس الوقت قاعده نعاني في نتعارك مع بنتي. الحقيقة هي حسيتها عملية هي الشبه هذية والكل، أما شنية تحب ندمت إني ما شريتهاش لوح. علاش؟ خاطر اللوح تحط كي يتحط زيت صاي يشرب الزيت وتبقى طرية الوحدة اللوح، فما تلصقش في العجينة، فهمتوا؟ تبقى تفرد بالباهي وصاي هي متشربة، تكون تشربت بالكدا كمية تنفخت بالزيت اللي ننحل به مثلا في العجينة، فأمورها هانية تبقى تفردي بالباهي. هذه لا الطرف الزيت صاي تشربه لها العجينة وترجع تشيح وترجع وقتها تلصق في العجينة، فهمتوا؟ تقطعها لي تقطعها لهنا. من بعد فقط اللي نسيت كي فوحت الصوص نسيت ما حطيتليش ملح، خاطر انا متعوده ديما الملح ما نحطوش من الاول، خاطر الملح يسد المسامات تاع اللحمه، فيخليها اول حاجه تاخذ برشا وقت في التطيب وما تطراش بسهوله، فهمتوا؟ فديما نحطو في الاخر، نحطو في نص تطيب في اخر هكاك. اليوم نسيت طول هاك الفن اليوم، حاسيلو كيما قلت لكم ودي رايح، فما يعاون كان الفن. انا كي نبدا مشني لهنا ماذا بي الفن يرجعني، وللاسف حتى الفن ولا صعيب. علاش؟ على خاطر يبدا ولدي موجود والكل، ما نحبش نحط في وذني وما نسمعوش يحكي طاح بكي جاني، فهمتوا؟ فما عادش نحط فن، ماش نحط الكيت في وذني، خاطر نيكي نحط الكيت في وذني ونحط الغناء بصوت عالي نسرح شيخ صاي ندخل عالم اخر. لاني علاش حطيته؟ على خاطر في نفس اللحظه ذي حطيت في الفن كنت ديجا دخلت وجهي يعمل في القيلولة نتاعو، فقلت حنا لكي وقت انك تاخذي شويه وقت تسرحي فيه. لهنا الحقيقه كجبن ما عمرتهمش الكل بالجبن هذاك المبشور، لخاطر ما عجبنيش وما عنديش جبن اخر. حتى البارح كي هبطت لوجت على حبيت نشري سماه ربي هو اسمه شيدر، ما لقيتش شيدر،
فلقيت كان موتزاريلا، فهي ماست لاست بريباراسيون نباتي ما يعجبنيش، ما يفيش بنا، فخليته الحقيقه نتاع ربي. ما حبيتش، عرفته باش يمصط لي الماكله. لهنا هي قلت خليني نبتكر سيدك، خديت طبع كيري وخلطته مع العجينه هكاك ابتكار. ما واحد سبحان الله تنفح له ساعات على ساعه يفتكس. حسيلو عجينه، خلطته مع العجينه وفرتها وحشيتها. يا اخي لقيت روحي ما نجمش نلمها، مش ما نجمش نلمها، لقيت روحي كي باش نلمها باش تخرج، فرتها الكل باش يخرج لبرا، فهمتو؟ كي باش نجي نفردها. تو تشوفوا كيفاش عملت لها. فهمتش راني برام، راني مجريه المقطع، ما سبحان الله حسيته بطيء. حسيلو اصحابي كان وصلتوا معايا لهنا وبزال بالكم وصدركم رحب ومازلتوا تسمعوا فيا. ما تنسوش اي كانكم ماكمش مشتركين تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس وتحطوا لي لايكات وكومنتات وخلينا نكونوا حبايب وعيلة واحدة وصحيبات، تعرفوني نعرفكم، تسألوا عليا ونسأل عليكم. اعتبروني اختكم، ما متغربة، فاعتبروني اختكم في الله. خاطرني نبت بيتي اخواتي خليتهم في بلاصة اخرى وعيلتي خليتها في بلاصة اخرى، وهيما في بلاد الناس وهيما في ارض الله، فما عنديش الدنيا هذيك، ما عنديش اصحاب. خليني نعملكم انتم اصحابي وحبيبي، تسألوا عليا ونسأل عليكم. ياك هاو هاكا شفتوني كيفاش عملت لها عجينة اخرى وحطيتها في وسط العجينة، رديته سماه ما يسموه لهنا اسمه فطير مشلتت. خليته فطير بصيف عليه. ولهنا هذا الكعبة نتاع ولدي، خاطر بتبع ولدي مش باش ياكل بالحش، وحطيت له فيه كيري. تو تشوفوا عملت شكل الحلزونة، يما الحلزونة. لا إله إلا الله محمد رسول الله. يا الله يا كريم يا رحمن يا رحيم. في بالي برشا حديث، ما خليه ساكت. باش نكون الفلسفوفة المتفلسفة. اما ذكرت الكلام اللي حطيته في الاول نتاع مصطفى حسني، سبحان الله. مانيش مضلعة ياسر في الدين الحقيقة، كيف الناس الكل وسطية عادية، نعرف اللي نقدر عليه، نعرف وكهو. اما سبحان الله ونحب راني كل قبل نتفكر، يعني كل نهار الجمعة في دارنا بعد صلاة الجمعة نحطوا كالبرنامج نتاع الدين ونسمع شوية كلام، شوية رسائل وتليفونات استشارات تاع الناس وشوية فتوى والكل، فكنت نسمع شوي. اما عمره ما كان عندي اعجاب برجل دين. كنت معجبة في فترة ونسيت حتى اسمه تو، ذيك الاماراتي اللي عنده لحية، نسيت اسمه. وبعدش كي جت الثورة والكل والناس دخلت بعضها والكل، حسيت افكاره اصبحت مغلقة ياسر. المهم عاش نسمع له، نسيت اسمه في كل الاحوال. اما ياسر يعجبني مصطفى حسني. علاش يعجبني؟ لبساطته، مش اللي هو على خاطره بسيط، لا، لتباسطه او لبساطته، انه هو عمره ما يحتقر او يغض النظر عن سؤالات تكون في بعض الاحيان تكون تافهة، تقولوا انتم يا ربي حتى من الصغير يعرف اجابتها، يعرف اجابته السؤال هذا، شكون اللي بعث سؤال كيف هكا؟ هو لا، هو يجاوب عليهم الكل، يجاوب حتى على يعني يبعثوا له في لي بوكس هذيكم نتاعو نتاع الانستغرام ونتاع، يجاوب كل شيء. فهمتوا؟ يخاطب العقول الكل البسيطة القوية اللي تسأل سؤالات قوية وفلسفية وتسأل سؤالات متوسطة،
كل واحد يخاطبه بمفهومه، ما عندوش التكابر والتكبر، وطريقة التخاطب نتاعو مباشرة. كيش معناتها تحسوه اللي هو مقابلكم، اللي انتم وياه على نفس، تحسوش اللي هو رجل دين نخافوا منه، هو رجل الدين نحشم منه، كيف سأقول له ذلك وكيف سأسر إليه بتلك الكلمة، نحكي له ما بداخلي. هو لا، ما نعرفش هكا، ووجهه سمح ما شاء الله، عنده القبول وابتسامته محلاها، مصلي على النبي. فانا نحبه في الله، باش ما نقولش باش ما نلقاش روحي ضاعت في الفتن، اما سبحان الله احبه في الله، وقبوله متعجلي حاسيلو. تلينا في القبول، نسيت ما وريتكم، مش انتم انتبهتوا لك الحلزونه تاع ولدي كيفاش عملتها؟ هذاك خبز عندنا نحن في تونس نعملوها كيكه في رمضان، يعملونا برشا اشكال الحقيقه، خبز الفقاز وخبز الحلزونه، عندنا برشا تسميات. حاسيلو بعد ما كملتهم حطيتهم في الطبق هذا، بالطبيعه عملت عليهم بيضه، خلطتها وزدتها شويه ملح وشويه خل باش نحي لها الصفوريه نتاعها باش ما عرفتو، وعملت خبيزاتي بالطبيعه بالاصفر العظم. ساعات ما نعملش راهو، ساعات نعمل حليب، والا ساعات حليب نحط عليه كركم، وساعات ما نعملش اصلا، وساعات نرشها بالماء. عرفتو انا وكيفي، انا وجوي في مخي شنو يقول لي. انا بالنسبه لي مانيش من نوع التزم كثيرا بقواعد المطبخ، يعني مثلا خذيت وصفة من فلانة التزم بها بنفس الدقة وبنفس الحذافير، لازمني ديما نزيد التاتش نتاعي. يعني ساعات التاتش نتاعي تصيب وساعات تخيب، ما نحكي لكم مش خيبة، وساعات تجي في النص نقول يا ليتني التزمت، مكيكة تعدي راحة ما يسالش. لان هذاكم سيدس الحبوب هذه جابتها معايا من السويد مخلطة، فيها حبوب اليقطين، وشفتوا بنتي تموت عليهم هذاكم نتاع اليقطين، وفيها حبوب دوار الشمس، وفيها سماها ربي صنوبر الحلبي، لا صنوبر مش صنوبر الحلبي، فيها صنوبر البندق عنا نحن نسموه، مش البندق الشارب اللي يسموه المشارقة، البندق عنا نحن اللي هو صنوبر. وبالطبيعة السينوج هذاك انا ما ثماش خبز، ديجا نسمى نستغنيت على السمسم او الجلجلين، اما السينوج اللي هي حبة البركة او الحبة السوداء هذيك ما نستغنيش عليه، نحب طعمتها ياسر في الخبز. اصلا انا الخبز المفوح نحبه ونموت عليه، موت على ماكلة خبز المفوح. لان الحقيقه كما قلت لكم الماكينه الوحده الماركه هذيا مش كي لاحظتوا الكاميرا تهزت على خاطر لا بنتي كالعاده تحشي في خشمها تحب تشوف كيفاش كي غطيت العجينه تحب تشوفها، فهمتوا؟ جابت لي خبزيتهم ما تنوريهم لكم من بعد، اللي خبزيتها اللي العجينه اللي جتها عملتها شكلتها وجابت لي وقالت لي ماما اخذ اعمليهم لي كما انت عملتي، قلت لها باهي. المهم فقلت لكم خفت لنحطها في الماكينه تزريق لي ولا حكايه، سبحان الله حسيت ستانلس نتاعها او لينوكس نتاعها مش هو، مانيش عارفه، تو شوي تحلت هيك ونحطها. انا ما نحبش الغسيل برشا باليدين، اي حاجه قابله انها تتحط في الماكينه نحط، حتى هذيك التابي تاع السيليكون ساعات نحطها في الماكينه نغسل فيها على درجه حراره عاليه. ما اليوم جاي عليها برشا زيوت، الحقيقة ربي جاي عليها برشا زيوت، قلت خليني نغسلها بيدي باش نتحسس الزيوت بيدي، فهمتوا؟ هذا كيف غسلتها كشفتوا بالكدا لا اله الا الله محمد رسول الله، لا حول ولا قوة الا بالله، سبحان الله. هكا تو تشوفوا قلت لكم غسلتها من الاول وشي حسيت اللي ما زلت مزيته، زدتها بايدي وعملت لها دعكه بيديا باش نحى منها كزيت. الحقيقه انا راني ما نحبش ديما كي نجي باش نفرد العجين على الواحد نمشي ناخذ
كيسموه هما ورق السفرة ولا سماه هكا اللي يفرشوه، اللي يبدا جوتابل هو يتفرش ويترمى. ما لقيتوش لوجت عليه، ما لقيتوش، وليت استعملت هذه خاطر هذه سيليكون نحس هي كيما تحسها هي شدت حاجة، شدت تراب، شدت هاكم شوت خبيزات بنتي، شدت تراب، شدت مدري شنية. واحد ما نجمتش نتجاوز المرحلة هذه، ما استنيت حتى تلهدت وعطيتهم باش يبدو ياكلوا. هذيك اللي فيها الجبن محشي، شفتوه كيفاش تطلع خبزي راهو لا يعلى عليه. برغم لي الفور نتاعي معاش كيما الفور نتاعي في السويد كان الكتريك، فنضبط درجة الحرارة ويخدم فوق لتحت الاثنين في نفس الوقت. هذا يخدم واحدة بواحدة، يشوية لتحت. فاش نعمل؟ نخدم اللي تحت ونخدم معاها نفس الوقت المروحة، فباش يجيني الخبز اوكي. حاسيلو نتمنى عجبتكم الوصفة. باي باي. وهكا الفيديو نتاعنا يكونوا فيه لليوم. نتمنى اللي الوصفة عجبتكم. نحنا في تونس رانا نسمو هذوما باجيت فارسي، ما نعرفش كيفاش باش نسميهم، هما خبز محشي باش نسميه او مش عارفه. هذوما خبيزاتي كيما تشوفوا حيت سخونين. وان شاء الله نتمنى الوصفه عجبتكم، ونتمنى ما كنتش ثقيله الدم وروتيناتي الايامات عاجبينكم. وباي باي. حبيت نتكلم في الختام. حاسين من هنا الغادي ان شاء الله نتقابلوا في ساعه سعيده في فيديو جديد سعيد وخفيف على قلوبكم يا ربي.